راه كاين الحواله ب 1000 درهم. كاين، مشيت انا شريت واحد ب 1000 درهم بغى يدير معايا combat، لقيتو متريني. 2500 درهم. 2500 درهم عنده ال ceinture noire في الايكيدو، ربي ستار comme ça. 3000 درهم. ديال 3000 درهم كيدير حمل الاثقال، ربي ستار. شوف، خرجوا للسواق، خرجوا للسواق، خرجوا، قلت لك خرجوا للسواق. اودي راه خرجنا للسواق، لقينا الحولي كيلعب ال boxe، ما كاين 6000 درهم بغى يصفيها لينا. خرجوا للسواق، انا كنخرج. انت كتخرج وما بانش لك هذا، وانا سوقي. انا كنخرج. وملي خرجتي يا سي سعادة الوزير، شنو بان لك؟ واش ديك 1000 درهم اللي قلتي كاينه ولا ما كايناش؟ قلت 1000 ولا 1500، راه غلطت، راك 2000، 2050 اللي كاينه متداوله في السوق، هذه اولا. ثانيا، لا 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 لا، قبل ما تدوز لثانيا خليك عارف اولا، وعاود خرج، راه بنتي لي بحال كاع ما خرجتي، ها قالوا لك 2000 و 2500 فين كاينه؟ اودي حاولي راه واصل 6000 درهم، 7000 درهم. ثانيا، ايوا عاود. لا انا شوف، ايوا خليو السيد الوزير يتكلم. انا اللي بغيت نقول بان الوفرة كاينه. يا سيدي متفقين معك، الوفرة كاينه والهبره كاينه، ولكن القرمومه كاع ما دايرة. احسن العوان المسيكين اما حن تمحين. احسن عوانك يا دريويش. اخواني اخواتي حبابي الزوينين زويناتي زنزاني زنزاناتي، ما تنساونيش من جيماتي ومن لايكاتي، لو حق مولانا ومن لاقانا تنقول لكم معاشاتي وساداتي، ديروا like like like، commentaire زوين، وال partage الا كان ممكن، واللي ما مشتركش في القناة يشترك، وما تنساوش تفعيل الجرس باش ديما يوصلكم اي جديد ملاوط ديالي. باقي عاقل على هذه القافيه هذه. اذا اخواني ما تنساوش كذلك صليوا على رسول الله، ثم صليوا على رسول الله، ثم صليوا على رسول الله، طيب الصلاة وازكى السلام. صلي على رسول الله الشريف. من خلال الفيديو اللي فات الاخوان كنشوف في اللقاليق بزاف اتفقتوا على سؤال واحد، وهو فين غبرتي علينا، فين مشيتي وخليتينا. انا الاخوان دابا غادي نقول لكم انا علاش غبرت وفين مشيت. قالها لا قالها لمو، قالوها لمو، قولوا لها تجمع شراوطو. زوين دير فيديو في الهواء طلق. انا والله العظيم الا جاني اكتئاب ديال موك الحاجبه، جاني اكتئاب ديال طيره بقر ملي كتكون مقلزه فوق البقر وكتقول لي ماذا نحن هنا. داكشي علاش حبست الفيديوهات الاخوان وجاني ملل، وغادي نفصل بال détail. قرو كذا ماركيز، ولينا كنبيعوا ال détail. غادي نفصل زعما بالتدريج داكشي en détail، étape par étape، ونقول لكم علاش غبرت وعلاش مسحت الفيديوهات اللي كانوا عندي في القناة وعلاش ما بقيتش كندير داك المحتوى الملاوط اللي كنت كندير. المهم خليونا في الموضوع ديالنا اللي هو الحولي ديال 1000 درهم اللي قال سعادة الوزير. كاين الاخوان حولي ديال 1000 درهم لقيناه بحال هذا. ومالو سيداتي زنزانتي ما يجيش في نص ديال الخبز، ما ديريش الشاورما، هذاك راه غير saucisse تحيدي ليه غير الهيدوره، الهيدوره ديريها بقاي تصلي عليها وهو شديه saucisse والديه ديريه شاورما. مالو هادي راه bonne occasion et bonne خرده et bonne هوتا. عندنا منه واحد ال quantité هاد الماركة هادي، اللي بغاها الاخوان يتصل بينا ولا يتصل بال deuxième ولا بال troisième ولا بال commissariat ديال ال quatrième. كاينه واحد السليعه اخرى دايرة 600 700 درهم بحال هادي، عاد جاتنا من السويد. هذا الاخوان بحال تقولي الناس ديال الريجيم، الناس اللي ما عندهمش مع اللحم، عزيز عليهم يكردوا العظم. هذا تكردي والديه بقرونو. تا هو عندنا منه quantité. الا بغيتيه سيدتي، زنزانتي سيدي زنزاني بركابي، ما عليك الا تعيط لينا في le numéro vert 00 00 0100 و 0000 و 0 و0. هذه صفار تا ديال السي بالحسين. وعندنا كذلك واحد الماركة اخرى من طاسيلات العود، بحال قلتي ملقح من الدهم comme ça. هذا اخر ثمن ديالو دير 2 المليون، وتقدر تعيد به عامين، وتقدر تركب عليه وتسافر به، عاد توصل للبلاصه اللي بغيتي تمشي ليها، عاد تقدري تذبحيه. هو صالح لجميع الاستعمالات. وعندنا واحد الماركة اخرى كديمونطا، بحال قلتي كتجمع واحد الماركة، تقدري تشديه، تبعصي والديه وديريه في بانيو وتعبريه. اما عندنا هنا في مرجان ديال بولمان comme ça. هاد الماركة اللي شتي سيداتي. كيس علينا مول الطرطور. هاد الماركة اللي شتي سيدتي زنزانتي ما عندوش الركابي وما عندوش المفاصل وما فيش العظام، هذا désossé direct الكفتة هو الهيدوره، عندنا منهم شي بركة. وفي الاخير غادي نختموا بالمقوله اللي قال الحاج بشير: اللي ما تعرفش طيب لاش كتجوج عباد. تعلم مع الوقت. الحاج شرا من شهر الناوي يقطع والديه الخروف. الشريف ديالنا قال لك اللي ما تعرفش طيب علاش كتجوج عباد الله. تعلم ان شاء الله مع الوقت، الا ما طيبات الماكلة طيب القلب. اذا اخواني اخواتي حتى لهنا سالينا الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى في الله انكم تكونوا استفدتوا من هذا الموضوع الذي لا استفاده فيه. كان معكم مزنزنكم الذي يزنزنكم، والسلام عليكم.